вогонь палає, за слово Кобзаря, за право жити вільно, разом ми і до кінця. لم تمت بعد أوكرانيا. كلمات لم يكتبها شاعر، وإنما صحفي أوكراني حمل في داخله كرها كبيرا لروسيا. لم يكن يعلم بافلو تشوبينسكي أن قصيدته التي كتبها خلال نصف ساعة ستتحول إلى أشهر قصيدة في أوكرانيا ورمز للسيادة الوطنية، وتنال في عام 2013 لقب أفضل نشيد دولة في العالم. سيبتسم لنا القدر، نحن الأخوة الأوكران، يفنى أعداؤنا كالندى في الشمس، ونحافظ نحن على أرضنا. كلمات تحمل في طياتها الأمل واليأس والمعاناة بسبب الظلم الذي تعرض له الأوكرانيون عبر قرون. فمن هو كاتب هذه القصيدة؟ وكيف تحولت إلى نشيد رسمي لأوكرانيا؟ بافلو تشوبينسكي، عالم أنثوغرافي وشاعر وصحفي مشهور ومحامي، وقائد ناشط للحركة الوطنية الأوكرانية. جاء بافلو تشوبينسكي من طبقة النبلاء الأوكرانية، وينحدر من سلالة القوزاق، وهي مجموعة عرقية تواجدت في شرق أوروبا وروسيا وكازاخستان. عرف تشوبينسكي بانتقاده للهيمنة الروسية وفخره الشديد بالانتماء الوطني الأوكراني، وأنشأ مجلة أوسنوفا من أجل نشر أفكاره المعارضة، ومن خلالها أتيحت له الفرصة للتعرف على شخصيات بارزة من الثقافة الأوكرانية. انضم تشوبينسكي عام 1862 إلى رابطة المثقفين الأوكرانيين، وكانت من المحطات النضالية التي خاضها خلال مسيرته. كانت تهدف تلك الرابطة لتعزيز الثقافة الأوكرانية والمحافظة عليها في ظل الاستعمار الروسي ومحاولته فرض الثقافة الروسية. وبسبب أنشطته الثقافية نفي تشوبينسكي للعيش في مقاطعة أرخانجيلسك تحت مراقبة الشرطة بتهمة التأثير الضال على الناس. عمل هناك محققا ثم سكرتيرا للجنة الإحصاء، ومحررا لصحيفة المقاطعة، وضابطا في مهام خاصة في المحاكم. خلال 7 سنوات عاشها هناك قدم العديد من الخدمات للمجتمع المحلي، وبالرغم من فرض السلطات الروسية حظر التحدث باللغة الأوكرانية، لكنه لم يتحدثها فقط، وإنما درسها وألف الكتب حولها، وكتب قصيدة أصبحت رمزا للنضال في أوكرانيا: لم تمت بعد أوكرانيا. تأثر تشوبينسكي بالرابطة الثقافية التي انضم إليها، وتشكل لديه الحافز لتأليف قصيدته الشهيرة في منزله في كييف حيث كان يعيش. وخلال نصف ساعة فقط كتب قصيدته التي يغنيها الأوكرانيون اليوم لساعات بألم وحسرة. نشرت لأول مرة في العدد الرابع من مجلة ميتا التي صدرت في ديسمبر 1863، وبعد عام واحد غنيت القصيدة لأول مرة خلال عرض موسيقي، فنالت إعجاب الجمهور ولاقت رواجا كبيرا، لتصبح رفيقة الأوكرانيين في كل مأساة تحل بهم. مع نهاية القرن ال19 تطلع الأوكرانيون للاستقلال عن روسيا وتأسيس دولة خاصة بهم وبثقافتهم، وكان العام 1917 الفرصة المثالية لهم، وذلك بعد انهيار الإمبراطورية الروسية في أعقاب الثورة الروسية، كما تزامن ذلك مع انهيار الإمبراطورية النمساوية المجرية. أثرت تلك الأحداث في الحركة القومية الأوكرانية، وخلال فترة قصيرة ظهرت على الساحة عدد من الحكومات الأوكرانية، وبالرغم من الفوضى والحرب الأهلية اتسمت تلك المرحلة بالتفاؤل لبناء دولة مستقلة، وأصبحت قصيدة تشوبينسكي الأشهر في البلاد وتحولت إلى رمز للنضال. فرحة الأوكرانيين ببلادهم لم تدم طويلا،
وذلك بسبب عودة الجيش الأحمر السوفيتي وسيطرته على أوكرانيا. وأسس الأوكرانيون الموالون للسوفييت جمهورية أوكرانيا السوفيتية. اتسمت تلك المرحلة بالاستبداد وانتشار المجاعات. وفي عام 1991 وقبل أشهر قليلة من سقوط الاتحاد السوفيتي، أعلنت أوكرانيا استقلالها للمرة الثانية، وتم اعتماد قصيدة تشوبينسكي نشيدا رسميا للدولة. في عام 2003 تمت إعادة صياغة النشيد وتغيير بعض الكلمات، وبعد 10 سنوات صنف مركز التراث العالمي النشيد الأوكراني على أنه أفضل نشيد في العالم. فهل سيخفت صوت النشيد للمرة الثالثة بعد الغزو الروسي؟ أم أن أوكرانيا لم تمت بعد؟